اللهم صل على حبيبك محمد خير خلقك وخاتم رسلك ورحمتك للعالمين، الذي أرسلته هداية وجعلته وقاية وأنزلت عليه كتابا كله رحمة يفتح لنا في الحياة أبواب الأمل ويقول ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. أعوذ بالله وأعتصم بالله، أعوذ بقدرة الله من شر كل ذي شر ربي آخذ بناصيته، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام والجنون والبرص وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأخلاق. اللهم بحق اسمك الحفيظ احفظ بلادنا، اللهم بحق اسمك الحفيظ احفظ أوطاننا، اللهم بحق اسمك الحفيظ احفظ أولادنا وأهلنا. اللهم بدل خوفنا أمنا، اللهم بدل خوفنا أمنا، اللهم بدل خوفنا أمنا. اللهم إنا سجدنا بين يديك وأعلنا عجزنا وضعفنا، لجأنا إلى قدرتك، ذكرناك باسمك القدير وذكرناك باسمك العليم وذكرناك باسمك الشافي، وإذا مرضت فهو يشفين. اللهم إنا نسألك الشفاء من الوباء ومن البلاء ومن سيء الأسقام. اللهم احفظنا قياما وقاعدين، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم وفق ولاة أمرنا لما فيه خيرنا، اللهم وفقهم للخير يا رب العالمين.